السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم أثاث ثقة toujours كاين جديد خاوتنا، وما تنساوش خاوتنا les j'aime و les commentaires و abonnez يعني لنا في اليوتيوب. كما يقول لك اليوم جبنا لكم صالون arc، صالون arc هذا اللي يحتوي على 7 places كما نقولوا حنايا 7 مقاعد. خاوتنا صالون arc هذا جبنا اليوم ب la couleur gris، يعني la couleur gris هذه بزاف شباب خاوتنا. صالون هذايا فيه deux banquettes تاع deux places كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي، وعندك banquette تاع 3 places، وعندك deux fauteuils séparés. خاوتنا les fauteuils هادوما فيهم les pieds في ال hêtre، تفضلوا معنا. les pieds في ال hêtre، القاعدة تاعو D 30، يعني ما شاء الله confortable تريح à l'aise. المخدة تاعو يعني ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه خاوتنا. la finition تاعو لهنا كيما راكم تشوفوا فيه، يعني خياطة تاعو ما شاء الله. عندك فيه banquette تاع 3 places، les accoudoirs خاوتنا خادمينو بال hêtre كيما راكم تشوفوا فيه، toujours les pieds تحت في ال hêtre، يعني حاجة شابه ما شاء الله. la finition تاعو خاوتي عند اثاث ثقة تلقاو la finition تلقاو صحة خاوتنا. لهنا القاعدة تاعو بال D 30، يعني confortable مريحه كيما نقولوا حنايا. ال capitonnage تاعو لداخل خاوتنا تفضلوا معايا. ال fond تاع الظهر خاوتنا شكش داير، يعني كاين بزاف ناس تخاف العقاش هذايا، وحنا العقاش هذا مخيطين وخاوتنا on sait jamais على دراري ولا كيما نقولوا تخافوا يقطعوه، يعني fixé ما شاء الله، تحب تنحيه ما يتنحاش خاوتنا. la couleur تاعو بزاف شابه، و les couleurs اللي فيه خاوتنا هذا tissu بال solo هاوليك هذا ال gris اللي مخدوم به صالون خاوتنا، هاوليك les couleurs اللي فيه ال gris ديالو هاوليك. وتحب تخدم بالمايا les couleurs اللي فيها هاوليك ال gris تاع المايا هاو خاوتنا، يعني ما شاء الله. تحب تخدم بالانزو، انزو هذا tissu بزاف شباب. وخاوتنا كما يقول لك اثاث ثقة toujours متواجدة معكم 24 ساعة على 24 ساعة. كنتم مع صالون arc، صالون arc هذا خاوتنا يعني راهو très demandé في يعني كما يقول لك في ال marché. خاوتنا نعطيكم واحد النقطة، ردوا بالكم ال copie، puisque ال copie يعني هذا خاوتنا كاين بزاف ناس ما تعرفش واش حاب يقول copie. ال copie هذا تلقاه مخدوم ب les palettes لداخل، ترفد صالون تلقاه خفيف خاوتنا. وكما يقول لك اثاث ثقة خاوتنا روحوا تشوفوا بعينيكم. والسعر تاع الصالون هذا 13 مليون و500 فقط، يعني صالون ما شاء الله. وكما يقول لكم خاوتنا ما تنساوش، نعاودها لكم، ما تنساوش les abonnés خاوتنا، ابونيونا في اليوتيوب وبارطاجيو ال maximum و les j'aime و les commentaires، ويعطيكم الصحة. اثاث ثقة toujours متواجدة معكم. سلام.